هادشي تنقول لك. وقيلا فهمت مزيانه، تمشي وحده وتجي وحده. تهلا غير براسك، تهلا في والديك، تهلا في عائلتك. وارتفاع الايقاع اما بنات والوصول بنات للشباك عطاهم الله، اما التهديد او ولكن التسجيل ما كاينش معاهم. فهمتي يا صاحبي؟ باش تبقى غا تابع وتمشي دير لا تيكست مع صاحبك ولا تيكست مع صاحبتك، هادشي ما خدامش. ولكن سرهم هما اللي تيبغيو، سركم حتى نتوما تتبغيو هادشي التيكست. راه نتيكستي صاحبي، راه نتيكستي صاحبتي، ها انت تتصدم تصدمك، هي ما باغاش. وتنشوف انا شي وحدين هنايا بزاف ما تتبغيش، هو غادي قال كيتيستيها مع عند خونا. هذا هو المشكل، طايح وصاحبك طايح مع صاحبتك. هادشي اش كيقول لك؟ تهلا في السيد، ما يدوز لك عليه خويا. وهادي راه نقطة قالوا الناس الأولين، والجا من الأول، والفاهم يفهم القاري تيجا. اش دير بالناس اللي دخلوا ديما ديال السوبريم، الناس اللي ما خدامينش ما عندك ما دير بهم. لا وكاينات هادو يا صاحبي راه يبغيني، راه ما يبغيكش يا صاحبي، وراه صاحبك كيبغيك غير المصلحة. خشي صافي زيد مع الطريق، ديك الحشيه ديك التقيه ويمشي يحشيها لمو. هادشي اللي تنقول له، ديك الحشيه اللي غادي يحشيها لك هو ويحشيها لمو وترجع عقلات. واش الناس اللي كنشوف دابا انا هادشي هذا، الظاهرة هادي، وبزاف الناس الشباب هذا غادي كيتيق. سير تخدم على راسك ودور على راسك ودير مستقبلك كي تكون، ما تسوق حتى شي وحده. اما شي وحده هاد الوقت تبغي مصلحتك، تقضي ديك الحاجة سلامه برا. ولكن دابا تجيب السمطه وخالتي، دابا تجيب السمطه اللي تابع بيديك، اكون هاني. هذيك الفيديو اللي بحثت على داك الفاسد غتجيب السمطه حتى لعندك وغادي تحكمها، تقول لك راه تحط عليا صاحبي. السلام عليكم.